بريزيدنت الأولو بيت مخر السودان مرحي سراوي السودان زخونة لتان جنرال عبد الفتاح البرهان أبيرترا مبصح يكايد كم زلو تاقاليتو لومي نبرسة كتما يرترا اسمرا زاتوه جنرال عبد الفتاح البرهان مستي معرفة نفرتز التقبلو بريزيدنت سياس بمرخب سفيح للزبكة كايديو منستر زيانا يرترا يمان قبر مسقل بمنقد إيكس ويناك قدم تويتر زرقي حواب زلو حبريتا كلت يوم مرحتي بزعبان معبالتات سودان كومون نخلت يوم وقنات زقدسو زباون علم لخون قدايات كزرارو بيميلو بوغن سودان زوات امغلص كم زنصرو عدت نايت ابو منبر الاولو بيت مخر السودان زخونه جنرال عبد الفتاح البرهان ابز تفلالي عودتات امونغ ايرتران سودانن زهل حبراو متحغازن زدنفع مخون يملكت كلت يوم مرحتي بزعبا غسغاس نايتي امونغ كلت ان هاغرات زلو كلت او زمدنا كزرارو مخون وانت حبيرلا امونغ كلت يوم حوات حزبتات زلو عميق حونته والركبات محيال اقداس مخونون صبصاب مع كان زينا السودان زخونه السنه يتقس ابت زوبات صتان مرغا ان مسفان حبراو موهاد ناي مرحتي كم زلون اتب وغن سودان زوص حبريتا غليصلا او كينات حدحد السودان صقع سراوي سودان زوسدت ايرترا متأتاو هاغرات وصاي نتو غداي يحلالخو كم زلو كتنقف مصنحا يفلط ايرترا اتدماون اعناون كينات امونغو سوداناويان بزغبر لزب بدقف غرابت هاغراتن كفتح الله بهاليتيا اتيا ميازيا كلتشحن 23 زتولع قج السودان امونغو جنرال عبد الفتاح البرهانن حيلتات قلطف دقفن محمد حمدان دغلو بزتفترة زي مسمع زتبقس مخاني يفلط انت خونه بجنرال البرهان زمرح سراوي السودان نتوكينات نبر امان كبصحو حلافنات كم زلويو بوغن ايرترا نتوكينات زملكت ابزوت مغوت زغلاص افلما نايز عامت اسياس غيروا بزنبرق على محتت اب سودان كسابلومي حد كوينات اينبرن يلنون ناي جنرالات ግጭት ወይ ውድድርውን አይኮነን በመባል زم جنرالات زياتهم يخون سراويت كم لولاو تكال ناي سودان وانا حلافنت ወይ ድማ ተልእኾ ተዋሂቦ ዝኸይድ ዘሎ እምበር ኣብ ስልጣን ዘወዳድር ምኽንያቱን የብሉን ክብል ብዛዕባ ድሕሪ ህዝባውን ዓበዝ ተመሰረተ ብሰራዊት ዘመራሕ መሰጋገር መንግስቲ ተንቲኑ ነይሩ ኤርትራ ንጉዳይ ሱዳን ምረጋእ ትሰርሕ ከም ዘላ እኳ ተገልጽ እንትኾነት ንሰራዊት ሱዳን ግን እንታይ ዓይነት ደገፍ ትህብ ከም ዘላ ንጹር ኣይኮነን جنرال محمد حمدان دغلو مالت مرح حيلتات قلطف دغف زخونه جنرال اب سنه 2025 نيرتران مرحيان بمتقاس مطنقاتا هيبو منبر يذكر حميتي اب زي تفلط بوتا خوينو زرغي حواب زنبرنا اي فيديو ملختي حيلتات قلطف دغف زكايدو متقعتات اب سودان طراي كم زي درت بمغلاص اب غرابته هاغرات نزركبو معرفه نفرتون كم زي نحفن فكير نير